هذا خويا فاروق، اليوم l'anniversaire تاعه. هيا قلت pourquoi pas ما نديرولهش cadeau iPhone 11، بصح شارا كاين داخل. وياسين، على بالك ايش كاين ولا ما على بالك؟ ولا الساعة فاروق. عطيتها تليفون باش تشوفها وكي حلاته. ما ال cadeau؟ راني باغي نديرو له مقلب، قولي لك شي حاجة نديروها له تما الداخل. على بالي فاروق، راني نقول لك شنو نديرو له. شنو نديرو له؟ شنو عارف. خوكم منا ما يرونديش، راح directement شرا شميعات. وكون نقول لكم كومونديت pâtisserie، ما على باليش كاع شحال عندها من عام. المهم pâtisserie تاع قلاليل. اختي صغيرة عاونتني في المهمة وكانت فرحانة بالبزاف. مقلب جميل. oui فاروق. oui. اليوم شكاية اليوم؟ mon anniversaire تاعي خويا، ما خصنيش تقول لي bon anniversaire، خصني cadeau انا. هاك iPhone 11. سلم لي على يدي، سلم لي على يدي. زيد واحده، زيد واحده، سلم، زيد واحده. حله حله، لا لا، ماشي الحل. خف خف، حله iPhone 11. شميعات. A few moments later. صاي مالك، هاي صاي. مزعقه معاك شميعات. صح، هاك. كنا هنا نزعقهم. اي ناكلوها، انا ما خبرو حتى واحد. ناكلوها غير بيناتنا.